جبت لكم هذه المملحه اللي توجد في دقيقة 90 بدون عجينه، هكا نكونوا بدلنا شوية من البوراك. اذا كنتي اول مرة تشوفي les vidéos تاوعي ديري abonner وتبعي معايا الوصفة. نحتاج الحشو اللي درت انا فيه poulet haché، نتوما تقدروا ديروا viande hachée. طيبتها مع شوية بصل وثوم وملح وتوابل، درت ملح وفلفل كحل وتوابل شاورما مع توابل الدجاج. من جهة اخرى نروح نحكم خبز التورتيلا تاعي، نقطعه على نصفين ونشكلو على شكل مثلث كما راكم تشوفوا. نفاصيه بالحشو تاعي ونشكلو كما راكم تشوفوا هكا مثلث. وما تنساوش ديروا fromage râpé parce que انا نسيتو في الحبات الاولين. نكملوا نشكلوا الحبات تاعنا وسيو كيفاش تخدموهم بالعقل، parce que هذاك الخبز تاع التورتيلا يتقطع معنا، يسمى خدموه غير بالعقل. ونروحو نرمدوهم دوكايا في البيض و la chapelure تاعنا. من جهة اخرى كنت درت الزيت تاعي تسخن ونروحو نديروهم يتقلاو، نقصوا لها لنا باش ما يحمروناش هكاك به وعسوهم حتى ياخذوا هذاك اللون الذهبي. وشوفوا لي كيفاش يجوا مقرمشين ويشهوا بزاف بنان، ننصحكم تجربوهم. وما تنساوش ديروا abonner للصفحه وتحتفظوا بالوصفه parce que راح تحتاجوها وتفرحوا بها عائلتكم في طاولة رمضان.